عقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا كريم اللهم أوصل ما قرأناه من القرآن إلى روح وضريح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الطيبين الطاهرين ساداتنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي حسن وحسين ومحمد البتول فاطمة بنت الرسول أولاد نبينا بنات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم زوجات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صحابة سيدنا محمد سيدنا عبد القادر الجيلاني من ذريته وفروع مريديه وحبه وكل من أحبه في الله تعالى أجمعين يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح الأولياء والصالحين في مشارق الأرض ومغاربها أحياء وأمواتا. ثم اللهم نسألك يا الله في هذا الوقت المبارك في هذا اليوم المبارك في هذه الساعة الأخيرة من هذه اليوم المباركة يوم عيد المسلمين يا أرحم الراحمين أن توفق شيخنا ومولانا الشيخ السيد محمد الياس القادري. اللهم عافيه واعف عنه واشفيه من كل مرض وسقم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله هو وعلماءه من أهل الصلاح ومن أهل الوفاء ومن أهل الاتصال بالله تعالى ومن أهل الوصال ومن أهل المحبة والعرفان بنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كما نسألك يا الله أن تحسن خاتمتنا. اللهم أحسن خاتمتنا. اللهم أحسن خاتمتنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا نور النور يا خالق النور يا من ليس كمثله نور نسألك بنورك العظيم وبصراطك المستقيم وبحبيبنا المصطفى الأمين نعوذ بك من النار ومن حر النار ومن شر النار. نعوذ بك يا الله من عذاب القبر. نعوذ بك يا الله من عذاب القبر. نعوذ بك يا الله من عذاب القبر. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أوردنا حوضه واسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمى بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بلا إله إلا الله وأمتنا بلا إله إلا الله وادخلنا في قبورنا بلا إله إلا الله وانشرنا من قبورنا بلا إله إلا الله ولاقي بيننا وبين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم بلا إله إلا الله. لا إله إلا الله حاجاتنا كثير وإنت أعلم بها وخبير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم إنا نخافك ونخاف من يخافك ونخاف ممن يخافك يا ربنا بحق من يخافك. نجنا ممن لا يخافك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ودينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك دوام وكمال العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس يا رب العالمين. اللهم إن علينا ذنوبا بيننا وبينك وذنوبا بيننا وبين عبادك. اللهم ما كان بيننا وبينك فاغفرها وما كان بيننا وبين عبادك فتحملها عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك من كل ذنب تبنا إليك منه ثم عدنا فيه ونستغفرك من كل ما وعدناك من أنفسنا ثم لم نوفي لك به ونستغفرك من كل نعمة نعمت بها علينا فاستعنا فيها معصيتك يا أرحم الراحمين. بجاه المصطفى الأمين وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الأيامين وبجاه الأولياء والصالحين وبجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين. ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفين وإذا مرضت فهو يشفي. قل هو الذين آمنوا هدى وشفاء يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم. صلى الله عليه وسلم. أمي وأبي توفي أمي وأبي
اللهم ارحم امواتنا. آمين. اللهم ارحم امواتنا. آمين. اللهم ارحم امواتنا خاصه آمين. واموات المسلمين عامه يا ارحم الراحمين. آمين. اللهم اجعل في قبورهم الضياء آمين. والنور آمين. والفسحه والسرور آمين. والكرامه والحبور والمسك والكافور، وجازيهم يا الله بالاحسان احسانا وبالسيئات غفرانا مولانا رب العالمين. آمين. اللهم انقلهم من ضيق اللحود ومرتع الدود إلى جناتك، جنات الخلود مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع الملائكة الحضور يا أرحم الراحمين. اللهم نورهم، اللهم نورهم، اللهم نورهم يا أرحم الراحمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه يا أرحم الراحمين بشهادة محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم نسألك عند السياق يا أرحم الراحمين حتى تنطقنا بالشهادة يا الله، بالشهادة يا الله، بالشهادة بلا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين والحمد لله رب العالمين. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله، لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة يا الله، بدعوة النجابة والعرش مفتوح بابه. جزا الله عنا سيدنا محمدا خير الجزاء صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله يحفظك يا سيدي. شوية مولانا، شوية حاجة بسيطة مشان البركة. अल्हम्दुलिल्लाह शेख साहब के पास आए हैं और हज़रत का नाम अबू आदिल माशाल्लाह ये मौलाना यारफ अबू आदिल माशाल्लाह मौलाना ये अमीर अहले सुन्नत से भी माशाल्लाह मिल चुके हैं। कराची फैज़ान मदीना आए हैं, बहुत प्यार करते हैं, दावत इस्लामी से बहुत दुआएं देते हैं। इनसे मिलने आए हैं और इन्होंने हमें कहा कि कुछ आपने खा के जाना है। अब इतना प्यारा इन्होंने इंतज़ाम किया। मैं हज़रत से यही कह रहा था ये दुआ का सिलसिला शुरू कैसे हुआ कि जब इन्होंने फ्रूट रखे तो मैंने कहा हज़रत दुनिया में अल्लाह ने कैसे फल बनाए हैं, कितने खूबसूरत, कितने लजीज। जब दुनिया के फल ऐसे हैं तो जन्नत के फल कैसे होंगे। जुम्मे की आखिरी घड़ियां हैं, हज़रत दुआ कर दें कि हम मिल के जन्नत में भी ये फल खाएं। तो ये दुआ का सिलसिला शुरू हुआ और बिल्कुल जुम्मे की जो आखिरी लम्हात थे, अब अज़ान मगरिब हो रही है, तो हज़रत ने दुआ की और आप भी इसमें शामिल हो गए। हमें इजाज़त दें, इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद हम नमाज मगरिब अदा करेंगे। अगले स्पॉट से कोशिश करेंगे कि फिर लाइव आ जाए इंशाल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।